شمس FM بودكاست. رجعنا معكم في Sport Time على شمس FM. الحمد لله نبيل معلول لاباس عليه، التحق بينا تو في استوديو. المانع كان هو l'entraînement، هكا ولا؟ نبيل مرحبا بيك. وبيك، merci beaucoup. C'est désolé pour ce retard. مش retard هذا برك، مش ورقة صفراء هذه ولا حمراء. كحلة كحله. هذه ما عادش تلعب بالكل. Désolé الله غالب، خاطر اليوم تريناو صباح وعشيه، donc j'étais obligé باش نوخر l'entraînement تاع العشية باش الملاعبيه ils peuvent récupérer من l'entraînement الصباح. باهي نبيل، عدينا l'élément الخاص بيك، ما سمعتوش ولا سمعتوا في الثنيه، ما نعرفش. En tout cas باش نبداو directement بال polémique الاخيرة والحركة اللي اعتبرها جمهور ال CAB وبعض الاطراف الاخرى غير رياضيه، والعقوبة اللي ترتبت عليها زوز مباريات جات فيهم السوء حظك مباراة الدربي. حكيت برشا نبيل على الحركة هذه وقلت عاديه، وحتى في الصحافة فما شكون اللي ساندك وفما شكون اللي ندد. كنت ذكرت في l'élément قبيلة اللي ما سمعتوش انت، زميلنا رفيق بن عارفه عن جريدة Le Temps اللي خرج تصويره مورينو يقوم بحركة شبيهه. انا سؤالي اللي باش نوجهه لك نبيل يخص وقت الحركة عند خروجك من الميدان ومقابل جماهير ال CAB، ما تراش اللي لا رياضية والا عاديه، ما يهمنيش في النقطة هذه، هي بالاساس استفزازيه؟ والله ما نجمش ناخذها هكايا. انا بالنسبة لي انا حركة عاديه. ساعة نحب نقول حاجة مهمة جدا، اي انسان شاف الحركة متاعي انا وفي معناها قرارة نفسه يقول انها حركة غير اخلاقيه، يلزموا معناها يراجع نفسه برشا، خاطر حتى الحركة نتاعي ما تشبهش حركة مورينو. حركة مورينو على ركابه معناها ويديه ماهوش كيما يدينا بالوقت. انا ظاهره معناها c'est une معناها نتاع joie، نتاع victoire، نتاع bon جات غاديكا je l'ai fait. انا معناها وقت اللي ماركينا البونت، وقت اللي وفى الماتش جات غاديكا، مانيش نقصد بها معناها جمهور ال CAB اللي مقابلني، peut-être هو شافها حركة provocante، mais ce sont معناها خلينا نعطيو كل حاجة حقها، ما نقعد ما نحاولوش نلوجوا في حاجات اللي هي مش موجوده. الحركة نتاعي ظاهره واضحه. heureusement، انا نقول heureusement عايدة اللي معناها وسائل الاعلام نتاعنا ظهرتها، سواء جرايد ولا تلفزيونات ظاهره، فما بالك كان ما تصورتش. mais انا je pense نقول الله يهديهم، الله يهديهم. معناها ما تراهيش استفزازيه ومنحي وحكاية رياضية ولا عادية؟ ماهيش مقصوده الجمهور ال CAB. كان جات مقصوده الجمهور ال CAB ممكن تكون استفزازيه، ما مش مقصدهم هما. ما فماش نوع نبيل من رصيد مع جماهير ال CAB من فترة تدريبك للفريق واللي تم اعتباره فيه نوعا ما اخفاق؟ كل مدرب عنده اخفاق، اذا كان هما شافوه اخفاق معناها bon. انا الحمد لله يا ربي مسيرتي الكروية ناجحة في اعلى مستويات. Bon انا ما عنديش حتى خلفية من الشيء هذا، هم اذا كانوا يحبوا يحسبوه c'est leur problème، c'est pas le mien. ديربي العاصمة نبيل، وانت اللي عشرت الزوز فرق كلاعب، تعتبروا مباراة عادية ولا كما برشا مدربين مباراة الموسم؟ لا، مباراة الموسم لا، لكن مباراة غير عادية. وهنا نحب نوضح حاجة مهمة جدا، لأنه فما فرق بين الترجي الرياضي التونسي وبين برشا فرق اخرى، مانيش نعني معناها بهم النادي الافريقي ولا لا. فما برشا فرق اخرى اللي ولا الموسم نتاعهم يكتفي بالنسبة به ليهم هو الفوز على الترجي، c'est une fin en soi. وقت اللي يفوزوا على الترجي هذيك الفرحة الكبيره، ونشاهدوهم وقت اللي يفوزوا على الترجي معناها الياس تولي وفرحه وكراهب وزغاريت والدنيا معناها ماكله بعضها، و l'Espérance الفرحة نتاعو وقت اللي هز titre، et c'est ça la différence. احنا on programme ال saison نتاعنا على موسم كامل باش نفوزوا le maximum de matchs possible، وفما معناها des équipes، malheureusement، نقول malheureusement، c'est pas les équipes اللي يخموا هكاكا، mais c'est les dirigeants تاع les équipes هذوما اللي يحاولوا يخموا هكاكا، يتخيلوا معناهم انه وقت اللي يربح l'Espérance بالنسبة لا titre، ال titre اللي تحسب لك من بعد في ال palmarès ما يقولكش قداش من مرة ربحت Espérance، قداش من titre عندك في ال carrière نتاعك ولا فريقك قداش هاز من titre، هذا اللي تحسب و sera comptabilisé من بعد. بالنسبة لنا احنا طبعا مباريات النادي الافريقي ماهيش مباراة موسم، لكن مباراة مهمة جدا، لانه احسن مباراة معناها تدور في الموسم بين الترجي الرياضي التونسي وبين النادي الافريقي. ديربي معناها قديم برشا، الفريقين الاثنين معناها يعرفوا بعضهم برشا، الفريقين الاثنين ما يعني ولا حتى شيء معناها. تو عندنا معناها مجموعتين، احنا موجودين في نفس المجموعه، الترتيب ما عنده حتى قيمه، لانه الدربي بصراحة نقول ممكن من المباريات الوحيدة والمباريات القليلة اللي عندها تحضير خاص. واضح. جديد الانتدابات في الترجي، احمد العكيشي متاكد ولا مازال؟ مازال. ما عرفتش، جاوني اكثر من 70 سؤال نبيل ملي annoncينا، ملي on a annoncé، ما نتصورش كان الوقت باش يكفينا، malheureusement جيت مأخر برشا، نحاولوا نستوفيو اكثر ما يمكن من الاسئله. على كل حال قلت لي العكيشي مازال. مازال. Donc نحكيو على شبان الترجي، جويني، المحيرسي، العرفاوي، البليلي اللي دخل توا في التشكيلة الاساسية بدا يدخل بشوية بشويه، راضي على مردودهم؟ ترى اللي هما البديل لخروج يوسف المساكني ونيانغ، ولا كما قلت لي مرة في interview للجريده للصحافة المكتوبة قلت؟ وقلت انه يلزم تغيير طريقه اللعب، un peu l'animation offensive بالنسبة للترجي الرياضي التونسي؟ بدون ادنى شك، بدون ادنى شك، لانه profil نتاع يوسف المساكني وال profil نتاع يانيك نيانغ مختلف معناها على الملاعبيه اللي موجودين تو، الملاعبيه الصغار. لازمنا نحاولوا نبدلوا l'approche offensive نتاعنا اللي تتماشى مع امكانيات اللاعبين، مع les qualités نتاع اللاعبين نتاعنا. تو دخلنا في مرحلة جديده، ما نحبش نعمل راني كي برشا مدربين نقول لا تو équipe صغيرة وتو يلزم تصبروا عليا. لا، الترجي الرياضي التونسي والفرق الكبيرة يلزم تشبب وتهز التيتروات en même temps، خاطر كان ما تهزش titre l'Espérance en fin de saison ولا حتى قبل fin de saison نلقى روحي معناها البرة مانيش موجود. وهذيك ضريبة معناها كل مدرب، اذا كان تخفق يلزمك تمشي على روحك. نشوفوا تو احنا nous sommes à la cinquième journée، 5 limogeages، يظهر لي c'est trop بالنسبة لل compétition معناها كيما ال championnat نتاع تونس، اللي بصراحة نقول انا اقل من المتوسط باش ما تقولش كلمه ضعيف. لكن هذيك هي، المدرب اذا كان ما تمشيش النتيجة هو اول واحد اللي يلزم يمشي على روحه. يلزم، وانا اذا كان نحس انه ما عادش في مقدوري باش نفيد الترجي الرياضي التونسي ولا ما عادش باش نجم نعطيها معناها افضليه، نمشي على روحي وحدي وحدي ما غير ما نستنى. لكن الشيء نجم نقوله انه الترجي الرياضي التونسي عنده لاعبين شبان ممتازين اللي قادرين معناها باش يحملوا المشعل ويحملوا معناها يعوضوا اللاعبين اللي خارجين. طريقة لعب جديدة ولا متغيرة نوعا ما؟ ان شاء الله متغيرة وجديدة. فما حاجة مهمة، الترجي قوة، وين تكمن قوة الترجي الرياضي التونسي؟ عاد الترجي الرياضي التونسي خسر لاعبين على مستوى عالي جدا. خسر الدراجي اللي 3 سنين التالي احسن لاعب في تونس واحسن صانع العاب في تونس. خسر قبله هو معناها مايكل نيرامو اللي كان احسن avant-centre في افريقيا. والترجي الرياضي التونسي خسر معناها خالد القربي، نفس الشيء في الموسم الماضي، والترجي الرياضي التونسي قعد يلعب على الالقاب. اللاعبين الصغار موجودين في الترجي، طعم في الفريق بلاعبين صغار، لكن لازمك تقعد في نفس الوقت، وهذه سمات في الفرق الكبرى، في الفرق الكبيرة معناها كما الترجي والنادي الافريقي والنجم الساحلي والنادي الرياضي الصفاقسي. اذا كان هم يحبوا يلعبوا على الالقاب يصغروا الفريق ويلعب على الالقاب، لكن ما عندكش الحق مش تقول معناها اني نصغر في فريقي ونخمم في العام الجاي والعام اللي بعده. لا، ما يسامحوكش. الجماهير متعودت انه فريق يلعب الادوار الاولى، لازمك تقعد ديما في الترجي تلعب الادوار الاولى. واضح. les rumeurs نتاع تدريب منتخب الامارات والا النادي الاخويا القطري، شنو مدى صحتها؟ لا، مش موجوده. مش موجودة بالمره. عندي عرض لكن مش من هذوما. من شكون؟ من équipe اخرى. اللي هي؟ اللي هي الترجي. يا سيدي على النبي، جيت مخر، على الاقل tu dois te faire pardonner تو تعطينا الحقيقه. ان شاء الله، والله الحقيقة لا، قاعد في الترجي، قاعد في الترجي. قاعد في الترجي الرياضي التونسي. نبيل معلول يطمح حقيقة لتدريب المنتخب التونسي ويحاول يعرقل نوعا ما مسيره سامي طرابلسي كما برشا ناس تقول وكما برشا des rumeurs خرجت. والله بعيد، انا بعيد على الشيء هذا، ربي يعلم، خاطر ربي يعينه سامي. c'est une période très difficile بالنسبة لكرة القدم التونسيه. انا نقول الله منها l'équipe nationale اللي وصلت bien sûr ال phase finale de Coupe d'Afrique. عندنا، c'est vrai que عندنا ملاعبيه اللي نجموا يوصلونا لبعيد، لكن ال conjoncture نتاع الخدمة واحد صعيبة برشا توا في تونس. حتى راهو بعد رحيل سامي طرابلسي ما عندي حتى دخل في l'équipe nationale. ما عندكش حتى طموح لا. لتدريب المنتخب الوطني التونسي؟ لا لا. كي رجعت للترجي كنت صرحت هنا في شمس يلزم فام الناس معايا. تحط في بالها لاني انا ندرب في الترجي. تدرب في الترجي وبس، انت un professionnel زاد avant tout، تنجم عادش تدرب الترجي نهار. ما انا باش يحبوا يلزمهم يعرفوا شنو هي قيمة الترجي وشنو هو تدريب الترجي. ونهار اللي ما عادش تدرب الترجي؟ نرجع نحلل على روحي. هكا هو، ما عندك حتى ambition باش تدرب في حتى تونس؟ فريق؟ لا لا. في تونس لا. لكن خارج تونس وارد. peut-être. peut-être. كي رجعت للترجي كنت صرحت هنا في شمس فام، قلت je n'ai rien à perdre et rien à prouver. من بعد الخسارة نتاع اللقب الافريقي ما زلت تخمم بنفس الطريقه؟ والله نفس الطريقه، خاطر تشوف معناها انا اللي نقول بصراحة معناها تو انا كان زيد Champions League كنت ماشي. كي شفت معناها بعد الاخفاق نتاع ال Champions League وشفت معناها اللي عملوه جماهير الترجيه معايا انا، surtout مع الترجي هو اول حاجة ومعايا انا، je ne pouvais pas partir. معناها ولو راني نقول راني تعب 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 برشا في خدمتي هذه، معناها c'est un travail raison تاع 15 16 ساعة في النهار، فيه تعب برشا، mais كي نشوف ال réaction نتاعهم هما، خاطر وقتاش انت حاجتك بصاحبك؟ ça je le dis، ما حاجتيش بيه وقت الربح انا، خاطر وقت الربح انا بيدي euphorique شيخ. ما حاجتيش بيه. وقت الخساره، وقت تبدا اموري كاسده شويه، وقت انا حاجتي بجمهور. et là j'ai trouvé معناها le vrai public de l'Espérance، لقيته موجود في التمارين، لقيته موجود في الستاد، يعرف اللي ما احنا معناها ك staff technique قاعدين نخدموا في خدمة كبيره، رغم معناها خاطر فما برشا ناس اللي ما عندهم حتى دخل في الكورة ولا في التحليل الرياضي، ما فهموا شيء من ال finale. je le dis sincèrement، خاطر انا je pense انت كان تجي للاهلي تنحي لها احمد فتحي، احنا اللي ما عندناش arrière droit، ولا تنحي لها معناها حسام غالي في وسط ال terrain، احنا ما عندناش مجدي تراوي، ولا يوسف المساكني، خليني نقول انا وليد سليمان مضروب كيما يوسف المساكني وراجع من appendicite، pour ne citer que ces deux-là، معناها ما تنجمش تلعب ال finale، ما تنجمش تربح l'Espérance. الى جانب اريسون افول اللي كان هو وراء اللقب في السنة الفارطه. اريسون افول معناها مش وراء اللقب. في الاخر. اريسون افول c'est l'un des joueurs les plus importants de l'Espérance، خاطر اذا كان عندي مشكل على اليمين نلقى اريسون افول انا، اذا كان عندي مشكل على اليسار كما توا خليل شمام معناها مصاب، عندي اريسون افول، اذا كان عندي مشكل في الوسط نلقى اريسون افول، فهمت؟ c'est le joueur polyvalent. voilà، polyvalent، le joueur le plus important في l'Espérance. الناس ما تنجمش تحس هذه، ما تنجمش تعرف هذه، ولا علاش فلان لعب في بلاصة فلان. ديما المدرب هو اللي موجود مع المجموعه، هو اللي يعرف انه هو حاضر اكثر، حتى مش بدنيا، نفسانيا. فما ملاعبيه اللي تخاف من الماتشوات، ما تنجمش تلعب ماتشوات. واضح. اخبار تقول انه رئيس النادي حمدي المدب قعد مده متغشش بعد خسارة اللقب الافريقي وما دخلش لل parc، واللي علاقة بينك وبينه فيها شوية برودة من وقتها. والله انا قلت لك تو دوب ما دخلت وخرت شوية خاطر شدني سي حمدي. bon، احنا c'est vrai que بدينا l'entraînement مخر بعد المغرب، 5:15، 5:30 بدينا l'entraînement، mais كانت عندي قاعدة تو مع سي حمدي pendant une demi-heure، هذاك اللي وخرني شويه. شوف. متغش عليك شويه؟ Pas du tout، pas du tout، بالعكس، معناها من le lendemain de la finale واحنا نتكلموا حتى لتوا. فما ناس، انا قلتها معناها la semaine dernière، نعاود نقولها توا، حسوا انه الترجي الرياضي التونسي footballistiquement خذا standing اخر، بعد برشا على برشا جمعيات، donc ولاو يحبوا يخلخلوا معناها الترجي الرياضي التونسي بحاجات extra-sportives، بدعايات، لكن احنا صامدين باذن الله وان شاء الله فما كان الخير. واضح. باش نتعداو نبيل معلول والاعلام، الجريدة اللي تقراها وتشريها الاولى؟ L'équipe. عامل abonnement. abonnement في L'équipe. البرنامج اللي ماذا بيك ما تفلتوش؟ في تونس. في تونس ولا خارج تونس؟ L'équipe du dimanche. التحاليل الفنية على وسائل الاعلام التونسية وانتقادها ليك، كيفاش تغزر لها؟ والله كي يبدا نقد بناء، خاطر انا بيدي ننقد، كي يقول معناها لعب هكا، ما كروش لعب هكا، ولا معناها شبيه عمل هكا، نشوف الملاعب الفلاني، OK، je peux comprendre ça. اما وقت تبدا نقد معناها تحس انه وراه كراهية للشخص ولا وراه كراهية للفريق، ça que je n'admets pas. par exemple في حصة من الحصص ولا غالب، je vais dire ça، خاطر شفتها انا معناها خارج على نطاق الاخلاقية وخارج على نطاق الموضوعية وخارج على نطاق الاحترافية وخارج على نطاق الاعلام بتاتا، وقت تجي تقول الترجي الرياضي التونسي يلزمو يبدل في سياسته. qu'est-ce que ça veut dire؟ l'Espérance معناها elle plane معناها فوق الناس الكل في العام ونص، في العامين الاخرانيين، quatre titres de championnat consécutifs، معناها triplé historique، عام ونص وهي موجودة الاولى افريقيا وعربيا، trois finales de Champions League. شكون ما يلزموش يبدل؟ mais c'est grave ça. ما اذا كان احنا اللي معناها on plane معناها sur le toit de l'Afrique تو في افريقيا sur le plan footballistique، احنا نبدلوا، مالا الاخرين شو يعملوا؟ يبطلوا الكره. اذا كان احنا بهالتيتروات هذوما الكل وبالسياسه اللي مسطرينها احنا معناها كادارة وكاطار فني والكل لازمنا نبدلوا، ما شكون اللي ما يبدل؟ معناها تحس انه مش نابع من بعض التعليق تحسها مغرضه. bien sûr، مش بعض، معناها بعض التعليق ماشية directement pour nuire à l'Espérance. واضح. علاش مقاطع الأحد الرياضي؟ وهل تعتبر انه مدرب محترف عنده الحق يقاطع قناة تملك حقوق البث في بطوله محترفه؟ والله شوف، انا مانيش مقاطع، انا انسان محترف نعرف شنو معناها. La preuve معناها ال conférence de presse كانت موجوده، الشمس كانت موجوده، وسائل الاعلام الكل كانت موجوده، y avait pas de raison باش انا معناها ناقف نتكلم مع انسان وحده. اذا كان عندي une affinité بيني وبينك نتكلم معك وحدي، تجي عايدة قدامي بالميكرو نتكلم مع، عندي affinité مع عايده. اما انسان معناها انا ما عنديش affinité معاه، je ne suis pas obligé باش نقف. انا خدمت خدمتي، معناها خدمتي تقول لي انك لازمك تعمل conférence de presse après match. انا قعدت في ال conférence de presse وقعدت pendant une demi-heure. هما ما حطوش الميكرو نتاعهم وما حطوش الكاميرا نتاعهم، هما غالطين مش انا غلط. Je n'ai pas allé boycotter. انا la preuve معناها شفت وسائل الاعلام الاخرى كلها خرجت تصريحاتي. واضح. كيفاش نجم تنعت الاعلام ما بعد الثوره؟ نعطيك اربع امكانيات وتقول لي انه هو النعت اللي تخيره: اعلام الاثاره، اعلام الاناره، اعلام العار، والا اعلام الخنار. الرياضي ولا السياسي؟ كل بصفة عامة الاعلام. Bon، السياسة وانا ça fait deux، donc ما عندي حتى بعيد برشا فكره، لكن بالنسبة للرياضة ما تبدلش برشا، il n'a pas trop changé، il n'a pas trop changé. C'est-à-dire؟ خاطر قبل ما الناس خايفة كانت في السياسه، حتى حد ما يتكلم، الناس الكل كانت matraquage الرياضه، les entraîneurs، الملاعبيه، les présidents de club، قعدت هذيك هي ما تبدلكش. اما بالنسبة للسياسة شوي اللي نشوف فيه مساكن ولا مساكن. صارت المصالحة بينك وبين هشام الخلسي منشط بلاتوات نقل المباريات على الجزيرة الرياضيه، كيفاش؟ نعرفوا كانت حكاية كبيره، conflit كبير. Bon، je n'avais pas un conflit انا مع هشام. Si quand même. نهار انا personnellement نهار معناها ليلة 27 في رمضان كلمني واحد صاحبي، لقيت هشام معناها قدام الدار، donc je ne pouvais pas، مش je ne pouvais pas، معناها je n'avais pas le droit، خاطر الناس تعرف اخلاق نبيل معلول، تعرف شنو نبيل معلول، donc c'est un incident qui est clos، c'est une parenthèse qui est fermée. تو نتكلموا pratiquement معناها deux à trois fois par semaine انا وهشام. Bon، نقول رجعنا اصحاب كما كنا قبل، الله يهدي كان سبب، والله يهدي اللي كان سبب، سامحني. الكلمة سبقتك على كل حال، lapsus significatif. تهجمك على زميل Merci pour le significatif. تهجمك على الزميل الصحفي من موزايك عبد السلام ضيف الله ونعته بانه يكره الترجي اكثر من انه يحب النادي الافريقي في فيديو ل site الترجي الرياضي التونسي، زاد صارت المصالحة من بعد؟ Bon، تكلمنا خاطر j'ai senti شوية هكا. Bon، تعرف واحد ما يحس الحجرة كان اللي يعفس عليها. اكد لي عبد السلام انه ما فماش معناها الحكاية هذه، donc كيف كيف زاد. انا شوف، فما حاجة لازم تفهمها الناس، c'est vrai que je suis entraîneur de l'Espérance، صحيح، mais راني supporter de l'Espérance قبل ما نكون entraîneur de l'Espérance. راني عمري 3 سنين و4 سنين وانا موجود في ال parc. راني وقت اللي وليت عمري 11 سنة و12 سنه، كي المهبله اللي موجودين توا في ال virage، انا كنت هكاكا في ال gradins بالعلم، خاطر ما كانش فما virage وقتها. Bon، ال virage موجود mais الناس الكل كانت تقعد بين pelouse وال gradins، ما كانش فما، كنت هكاكا. Donc راني je suis supporter، اللي مس l'Espérance هكا راني نمس. تتصرف en tant que معناها عندك ساعة ساعة des réactions en tant que supporter مش en tant que ديما مدرب. مش لا دي مش ساعة ساعه، ديما ديما اللي منحسه مس l'Espérance direct je l'attaque، خاطر ما انا je me considère porte-parole تاع l'Espérance، je suis entraîneur de l'Espérance، c'est vrai، ولد l'Espérance لحما ودما، اللي مسها ولا اللي يتكلم فيها اي حاجة نرد عليها انا. ومن هنا نجموا نستنتجوا علاش انت ما تنجمش تريني في فريق اخر في تونس؟ لا، pas du tout، فما برشا ناس اخرين يحبوا فريق اخرين mais لكن ما يعملوش les réactions. مانيش نرمي في التهمة للمدربين الاخرين. المدربين الاخرين ديما يقول لك بالله فك علي، انا تو غدوه نمشي نراني l'équipe الفلاني. انا لا يا ولدي، ما نحب نراني حد. معناها ما je n'ai ماني ما تعملش حسابات par rapport au professionnalisme ولا لحرفتك. حتى كان غدوه، mais tu ne sais pas، on peut pas insulter l'avenir، غدوه je peux entraîner n'importe quel club. معناها انا كيما قلت لك انا entraîneur mais قبل كل شيء je suis supporter. واضح. نبيل معلول والثقافه، اخر كتاب قريته؟ والله ما عندي وقت، والله العظيم، à part مش ما نكذبش عليك، à part القران اللي كل يوم ما ثماش كلام و l'équipe معناها sûr. اخر فيلم تفرجت فيه؟ والله العظيم اخر فيلم البارح ال Club باجة. الموسيقى اللي تحب تسمعها؟ والله العظيم c'est vrai ce que je dis. الموسيقى اللي تحب تسمعها وقت اللي عندك الوقت باش تسمع؟ والله لا. المطرب اللي يطربك شيء؟ عبد الحليم، c'est vrai. نوعية المسرح اللي تحب تتفرج فيه كان عندك وقت باش تتفرج، هزلي ولا درامي؟ لا لا، هزلي. كي يبدا عندي bon وقت نمشي، نحب المسرح برشا. الممثل اللي يضحكك؟ لمين ناتي. الكتاب اللي ما يفرقكش؟ قرآن. نبيل معلول والسياسة، قلت لي ما عنديش علاقة بالسياسة، لكن أكيد عندك نظرة للي صاير توا في تونس ولا لا ماكش قاعد تتبع؟ والله همجية اللي نشوف فيها أنا توا، همجية، خاطر حتى حد ما عاد يعدي لحد. مانيش نتبع برشا، راني نحكي superficiellement، mais نشوف اللي حد ما عدي حد وبصراحة سامحوني السياسيين باش نقول كلمه، معناها ماناش قاعدين نخموا في مصلحة تونس، كل واحد قاعد يخمم في المنصب السياسي اللي هو يحب عليه والكرسي اللي يحب يقعد عليه، و c'est ça، c'est grave pour l'avenir نتاع تونس، راهو c'est. Très grave. مادام ما عندكش اراء في السياسه، مانيش باش ندخل لك في السياسة برشا، مش نمشي لك directement للتفاعلات نتاع les facebookeurs نتاعنا. من خمسة قاعدين يوصلونا، وصلوا اكثر من 100. برشا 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 سؤالات ليك، باش نحي منهم bien sûr السب وكل شيء هذاك باش نخليوه. donc يسرى التومي تقول نبيل معلول يا معلم. اشرف مسعد يقول قداش نسبه خوفك من الديربي؟ والله nous partons à chances égales احنا وال club، معناها ديما انا لعبت برشا ديربيات. تخاف من الديربي؟ Bien sûr، ما فماش واحد معناها مش تخاف، تحترم l'adversaire نتاعك، معناها تحترم خاطر الديربي، خاطر il peut معناها se jouer sur un détail صغير برشا معناها. Mais كيما قلت لك، معناها la préparation psychologique est plus importante معناها من اكثر من حاجات اخرين في الديربي. واضح. كاستون الرايبي يقول لك c'est vrai باش تخرج من l'Espérance من بعد partie الديربي؟ لا لا. منذر صغير يقول لك est-ce que tu comptes vraiment faire jouer حسني et quand؟ Merci. والله وقت اللي نشوف انا انه ساعة je dois معناها remercier الملاعبي هذا، خاطر bon وقت اللي جا من الاول il était amoindri physiquement، قاعد يتحسن برشا، قاعد يطور في نفسه برشا. C'est un joueur respectable، sérieux برشا، وان شاء الله معناها تو تجي فرصته وياخذ فرصته كما اللاعبين الاخرين باذن الله. محمود الزوالي. حاجة واحدة نحب نقول له، راني انا كي نحط formation راني c'est pour l'intérêt de l'Espérance، les noms m'importent peu، وهما يعرفوا هذايا معناها. Ils ne t'en veulent pas، les joueurs؟ كيما لا لا، يعرفوا. كيما البلايلي قبل صارت. الملاعبيه يعرفوا هذايا معناها، والجمهور يعرف هذايا. انا ce qui m'intéresse، c'est انه l'Espérance تربح. Les noms des joueurs m'importent peu. La preuve، شفت الماتش الاخراني، peut-être واحد اخر يقول لك نبيل معلول مهبول، حط المساكني على البنك ويانيك على البنك. واضح اللي هما باش يخرجوا، de toute façon c'est un peu logique. محمود الزوالي يقول لك مدى صحة اخبار اللي تفيد بقدوم العكايشي للترجي بداية من الاسبوع القادم؟ فما شويه. فما منها؟ فما شويه. باش يجي على الاقل pour des négociations والا pour signer؟ يعطينا خبر رسمي ما يسالش. لا مش ما نقولوا لحد. Non non، mais فما négociations مع العكايشي. واضح. عياري ماهر يقول لك علاش ما لعبتش بن عمر في ال finale نتاع Champions League؟ C'est un choix، ما عملت choix، معناها تعرف هما قويين برشا sur des balles arrêtées وحاجتي بهم لاعبيه انا طوال، donc c'est un choix اللي عملته. Je pense que اللي لعب في البلاصة هذيك n'a pas démérité، ولو انه اول مرة شاكر يلعب في البلاصة هذيك كان، لكن كان من احسن اللاعبيه في الماتش. محمد الحبيبي يقول لك c'est vrai que vous vous êtes fait prescrire des antidépresseurs cette semaine؟ شنو؟ Antidépresseurs على ماتش الديربي. لا OK، نسخايلها. Non non non. لا، ما خديتش حتى antidépresseur؟ لا لا لا. Très bien. ساره الجواني تقول لك متى تدرب المنتخب التونسي؟ وقت اللي سهل ربي، كل شيء بالقدرة والتسهيل. Donc رجعت توا وقلت اللي تنجم تكون الامكانية وين؟ Non non non، pas après la Coupe d'Afrique، مش سنة en tout cas. ايمن éternel ترجي من بن قردان يقول لك دمت فخرا لنا يا نبيل معلول، نسلم عليك برشا ونحبوك تقعد في الترجي مدى الحياة في الربح والخساره. رجعنا لعهد بورقيبة هذايا، وان شاء الله مربوحه في الدربي، وشكرا شمس فام. انيس الجربوعي يقول لك وينو صفوان بن سالم؟ Joueur ما خداش فرصته. والله joueur صفوان كيما ولدي pratiquement، c'est un joueur qui promet énormément. ان شاء الله في اقرب فرصة معناها نشوفوه ان شاء الله. عبد الرحيم بورزقي يقول لك الراقد والزواغي زايدين في l'Espérance، وش يعمل البوعزي والعياري في الترجي؟ Remarque اخرى، واللي تلعب برشا défensif في البارتيات الاخرى وقت اللي الترجي جمعية كبيرة لازم تلعب l'attaque، حسب راي عبد الرحيم بورزقي. يظهر مش يتفرج في الماتشوات خونا سي عبد الرحيم هذا، خاطر quand tu vois à part les matchs معناها Champions League، conjoncture اخرى، معناها في les matchs de championnat تشوف الماتش الاخراني معناها عندي six joueurs à tempérament offensif، الماتش اللي قبله كيف كيف. انا je m'adapte معناها la situation، je m'adapte، j'essaie معناها de m'adapter حسب l'adversaire نتاعي. كيما قلت راي Champions League c'est un autre معناها niveau اخر، donc je dois m'adapter. Mais بالنسبة لل championnat لا، بالعكس، انا معناها في بعض الاحيان نلوم على روحي برشا اني trop offensif في الماتشوات، surtout في ال championnat تاع تونس. هادي عبد الرحمن يقول لك نقص شوية من النفخة واحترم الناس وخاصة الاعلام، وراهو كي ما تحترمش الصحافي اللي يحب يسالوك معناها ما احترمتنيش انا كمتفرج، على خاطر ولا خاطر عاقبوك. والله يقول له انا je ما نعرفش انا كيفاش نجم نجاوبوا السيد هذا. انا عملت هذه، يحكي على حد رياضي sûrement. انا عملت conférence de presse نتاعي، كنت حاضر في ال conférence de presse، هما ما عليهم كان يحطوا الكاميرا نتاعهم ويحطوا الميكرو نتاعهم، ومن هنا لقدام c'est la même chose، ce sera la même chose. معناها ما يحاولوش باش يجوني individuellement، كان جاوني، خاطر ما عادش نتكلم individuellement كيما لبرا. فما zone mixte، فما conférence de presse، y a pas علاش انا باش نقعد معناها نص ساعة غاديكا ومن بعد ساعة اخرى مع فاروق المزغيش يقول لك جمهور النادي البنزرتي لا يهان يا معلول. حسين المساوي يقول لك كيف تقيم مستوى التدريب في تونس؟ نرجع لهذا اللي هو انا جمهور النادي البنزرتي ما هنتوش، pas du tout. معناها باش هو يعرف مانيش قاعد نبرئ في موقفي ولا لا، pas du tout، خاطر تعرفوا راني انا ما نخاف من حد وما je n'ai pas، mais ça c'est une معناها c'est une vérité، اني ما هنتش جمهور النادي الرياضي البنزرتي. واضح. حسين المساوي يقول لك كيفاش تقيم مستوى التدريب في تونس؟ والله اقل من متواضع، اقل من متوسط، معناها باش ما نقولش حاجة اخرى، خاطر انا والله فكرني في سؤال بارك الله فيه، ساعة ساعة نشوف بعض المحللين انا نبدا نضحك والله، نبدا في الدار يبداو يحكيوا على ال championnat نتاع تونس ومن بعد يقول لك برشلونة والريال. والله عيب، والله العظيم عيب. mais de quoi on parle؟ كاينك انت جيت تو قلت ما je ne sais pas، انا نحكي على بنكه في تونس ومشيت حكيت على احسن بنكه في العالم ساكس هذيك، mais c'est inadmissible، la qualité de vie، la qualité de terrain، la qualité de joueurs، لا معناها physiquement، لا techniquement، لا autorité technique. ويقول لك انا برشلونة اللي تحكي عليها، ils sont triés الملاعبيه هذوك من l'école حتى لل seniors. تمشي تشوف احنا تلقى l'école نتاعنا ما عندهمش ويتريناو ولا تلقى deux catégories فرد terrain، mais de quoi on parle؟ واضح نبيل، désolé الكل المستمعين نتاعنا، الكل فيسبوك اللي عطاو الاسئلة نتاعهم. نبيل مرة اخرى مخطي باش يجي مرة جاية لازم نبعثوا له حد يجيبوا direct من l'entraînement. ان شاء الله مرة اخرى تتفاعلوا مع نبيل معلول. وتعطيو الاسئلة. Vraiment désolé pour tous nos auditeurs اللي كلمونا، برشا تفاعلات، برشا تليفونات يحبوا يدخلوا مع نبيل معلول. malheureusement الوقت وفى، باش on est obligé باش نعطيو الميكرو للاخبار 8. شمس FM بودكاست.